الحضور الكريم، السادة الكرام، نستأنف وإياكم هذا اليوم، لكن بداية دعوني أطلب منكم التقدم إلى المقاعد الأمامية لمن يرغب في ذلك، لنبدأ بعد قليل الجلسة الثالثة. إذن بعد استعراض التجارب العربية، من المهم إلقاء نظرة على أفضل الممارسات في تدريس الصحافة في الجامعات العالمية، وضمن مقاربة تجعل نقل تلك التجارب ممكناً في السياق العربي، وخصوصية تدريس الصحافة فيه. في جلستنا القادمة يعرض المتحدثون خلاصة تجربتهم في تدريس الصحافة في جامعات عالمية، وكيف يمكن للجامعات العربية الاستفادة من تلك التجارب في السياقين النظري والتطبيقي. الحضور الكريم، نرحب بالدكتور خلدون الشامي، أستاذي في جامعة اليرموك سابقاً من جامعة إيست أنجليا في بريطانيا، والدكتور كريغ لاماي من جامعة نورث ويسترن في قطر، وساولا مكابي من اليونسكو، وغريتشن كينغ الأستاذة في الجامعة اللبنانية الأمريكية. الكلمة للأستاذة غريتشن كينغ التي ستدير هذه الجلسة. الترجمة الفورية لهذه الجلسة متوفرة، بإمكانكم طلب سماعة الترجمة من الزملاء في القاعة. Hello. Big translation, you need to get a headset. There's going to be 2 speakers, اثنين in English and one in Arabic, huh? Okay. So if you need headsets, please get them. For English, it's 15. So, my name is Dr. Gretchen King. I'm an assistant professor of communication and multimedia journalism مساعدة في قسم الاتصال والصحافة المتعددة الوسائط بالجامعة اللبنانية الجامعة الأمريكية في بيروت. إذن أنا أعلم أن هذه الجلسة مخصصة لأفضل ممارسات في تدريس الصحافة التجارب العالمية. طبعا نحن لا نقول إن الصحافة العالمية هي أفضل أو تقوم بمهمتها بشكل أفضل. نحن بحاجة إلى أن نرى كيف أن الصحافة الغربية أخفقت، وما يحدث في فلسطين في الأيام القليلة الماضية ارتكب الكثير من الأخطاء، والتي نحن بحاجة إلى بحثها. نحن أيضا بحاجة أن نعرف ما هو نافع لنا لنأخذه وما هو دون ذلك لنتركه. أنا قبل أن أصبح أستاذة جامعية كنت لعقدين من الزمن صحفية ممارسة، وأيضا في الجامعة اللبنانية الأمريكية وضعنا برنامجا للدراسات الجامعية وأيضا الدراسات العليا، وهذا نوع من الابتكار تشهده منطقتنا لتدريس القضية الفلسطينية ومن الإعلام من منظور القضية الفلسطينية. ويشرفني اليوم أن ينضم إلي 3 متحدثين. دكتور خلدون الشامي هو أستاذ في جامعة إيست أنجليا في بريطانيا. الدكتور شامي سيتحدث عن التيارات السائدة أيضا في تغطية الأساليب الإنترنت حديث أساليب التدريس. الدكتور أيضا كريغ لاماي من برنامج الصحافة والاتصال الاستراتيجي في جامعة نورث ويسترن
في قطر، وسوف يبحث كيف تعد كليات الصحافة نفسها وطلبتها المستقبل. والدكتورة ساولا مكابي من اليونسكو. دكتور خلدون الشامي، تفضل مشكورا، الكلمة لك الآن. Good afternoon to you all. And يبدو كان بدنا عزت وجدي يعمل هذا السيشن بعد الأكل. رواق شباب؟ أوكي. يبدو إنه أفضل ممارسات تدريس الصحافة هو إنه الأكاديمي يتورط بالدراسات التطبيقية. الأكاديمي في أزمته، ثقافته قديمة، شخصيته قديمة، والتحديث والحداثوية بالنسبة له هي شيء بعيد تماماً عن دائرته، شيء بيحدث ربما بيتعلق بتحديث الدرك. بآخر النهار الأكاديمي تقليدي، جزء من السلطة وكونزرفاتيف. هالعبارة أنا ما قريتها على جدران جامعة بغداد بالجادرية. هالعبارة هي أحد شعارات انتفاضة باريس مايو 68. المنع ممنوع، الاقتصاد يحتضر دعه يموت، الجنس يمارس بين الحقول، وكذلك في قسم العلوم السياسية، والعالم القديم خلفك رفيق، اهرب. هي كانت شعارات الطلاب يلي وصلت للسلطة الديغولية، جمود المجتمع، الماركسيين، الصحفيين، ثم الأكاديميين. هالوصفة أو هالنظرة ليست جنوبية فقط، برضو هي موجودة بدول الشمال. بين هالأكاديميين كان في ميشيل فوكو المتصالح مع فكرة التسوير، والمشغول أو شو مشغول، المجنون بفكرة إنه الأكاديمية لازم تمشي على الأرض، فرح يروح لعالم الجنون من داخل المصحات النفسية بأبحاثه. بعد هيك رح يكتب بتاريخ الجنس والجنساوية، رح يمارس بنفسه المثلية الجنسية، وسيغادر هذا العالم ب 83 مصابا بالHIV. أبعد من هيك، في إطار إحياء الأكاديمية، فوكو سيغادر الأكاديمية. تخيل، للمفارقة سيمارس الصحافة، سيقترب من ثورة ناشئة في إيران ستدعى لاحقا ثورة إسلامية، سيجري مقابلات صحفية مع قيادات عمالية، مفكري هذه الانتفاضة، رزقاري، وقبل هيك أو نعم قبل هيك علي شريعتي. هالنموذج في دول الشمال بيغادر الأكاديمية لحتى يحييها. معقول هيك؟ إجمالاً بعد 3 سنين داخل قاعة المحاضرات الأكاديمي ما بيضل شيء، بتضل التايتل الروس رح تتساوى، في إطار من التفكيك الأكاديمي يلي صنعته إنه يستفز هالدارسين والباحثين، إنه يشتغل بتفكيك الثابت المقدس. هذا هو الشيء الرئيسي اللي بيعمله الأكاديمي أعتقد في أي كلية في إطار العلوم الاجتماعية والإنسانية بما فيها الصحافة. ما رح يبقى شيء. لكن في دول الشمال هناك نموذج داخل الجامعات ربما بعيد تكة عن جنون فوكو، لكنه يتطابق تماماً مع منهجه، هو مغادرة الأكاديمية من داخلها عن طريق شيء ببلش بالinterdisciplinary research، إنه تدمج مواضيع الإعلام مع ثيوري بالعلوم الاجتماعية والإنسانية، بس بدك تكون قلبك قوي. الموضوع ما متعلق بنقد السلطة السياسية فقط كما يحب الصحفيين أن يوصفوا أو يقولبوا الحريات. في حريات أخرى نتحدث عنها في الأكاديمية لا تتطابق مع هذا الشيء. نتحدث جميعا في الحريات، لكن كل منا يقصد شيء آخر. وليس انتهاء بالأكتيفيزم إن أكاديميا. بكليات الإعلام هالشيء ممكن نسميه research in practice، وممكن نسميه شيء الصحفيين راح يعني يضحكوا. الأكاديمي بيصنع جونرا جديدة داخل كلية الإعلام، بياخذ جزء من الريسيرش، جزء من الموديل يلي قائم على ريسيرش، بياخده للميديا برودكشن. فبيصير عنده هو والدارسين، هو والريسيرش تاعه، جزء منه من الميثودولوجي، من الكونكلوجن، من الانترفيوز، بيصير في عنا ميديا برودكشن. هو اكاديميك دوكيومنتري، اكاديميك
infrastructure, academic feature, academic news story. فبيخلق شيء له علاقة بالميديا لكنه متحرر تماماً مع محددات الصحافة، متحرر تماماً مع متحرر من التي في فورمات، متحرر من النيوز فاليوز، متحرر من البرجوازية العربية بالميدل ايست يلي لها ثقافة معينة وتجبر الصحفيين على انهم ينزلوا. هلا بيزعل عزت في ونروح لاطار من التسطيح مع الاسف الشديد. اذا كان في الاكاديميا في شيخوخه كما قال طلاب فرنسا، فايضا هناك في ازمات في الصحافه واجراء حاله من السيوله بين الصحافه والاكاديميا. نحن مشتغلون بالاعلام جميعا، لكن مواقفنا ومقاعدنا مختلفه داخل هذه الصناعه، والابقاء على هويتين هو في صالح الجميع، على طبيعتين هو في صالح الجميع وفي صالح الدارسين والباحثين بشكل اساسي. شكرا. Do you want to go to 5 minutes. Up to 8, and you spoke for 4, so maybe 4 more minutes if you have more points, but we can go on and come back as well. إذا كان لديك مزيد من النقاط ممكن ماذا تفضل؟ example with the research and practice. بال 2012 In 2000 دكتور أتل أيلم قدمت بروبوزل تعمل ديفلوبمنت لموديول بأحد جامعات إنجلترا. الموديول كان اسمه Women Islam and Media. الجامعة وافقت أو الكلية وافقت على البروبوزل وعملت بريس ريليس. الصحافة اجت غطت الموضوع. تعليقات الناس على هذا الخبر انه هاي المهاجره الاكاديميه جايه تنشر الاسلام بين طلاب بريطانيا اصبح جزءا من الموديول. الصحافه كانت تطلب تحضر هذا الكورس. مجلس اللوردات بعد هيك طلب انه يقابل الطلاب اضافه للاكاديميه. بعد هيك ايلم قررت انه تعمل برودكشن له علاقه بالموديول وله علاقه بالباك جراوند تاعها، لانه هي متخصصه بالفيمينيزم اند ميديا. سو زيرو بادجت راحت على تركيا، عملت دوكيومنتري ستريت فورورد، انترفيوز، كاتاويز. عملت دوكيومنتري رجعت فيه عن الزواج القسري بتركيا. صار جزء من الموديول، الاعلام غطاه. ويستمنستر طلبوا يحضروا الموفي، راحت عرضته مرة تانية بالبرلمان. ويبدو انه الفيلم هذا اضافة للمجموعة يلي عملته. قدروا الفيلم اجمالا لف على كل جامعات اوروبا، وربما عرضته في امريكا بالتأكيد. والفيلم هذا غير جزء من القانون، يعني صار في تغيير على القانون فيما يتعلق بالزواج المبكر والزواج القسري. ما بعرف تحديدا شو غير، لكنه غير شيء بناء على انترفيو مع ايلم. هذا مثال بسيط على الريسيرش اند براكتس. ايلم بعد 3 سنين عملت دوكيومنتري ثاني ايضا من واقع الريسيرش تاعها، من واقع الفيلد تاعها، لكن هالمره كان له علاقه برضه بالجندر وبالنساء. لكن هالمره الجامعه اعطتها 30,000 باوند لحتى تعمل دوكيومنتري 15 سنه 15 دقيقه 15 سنه اوكي. الجامعه اصبحت جزء من الضغط فيما يتعلق بهذا الموضوع، اللي هو كان موضوع النو اكسس تو بابليك فند، اللي هم الناس المهاجرين اللي موجودين ليجل لا ما بيطلع لهم يوصلوا للبابليك فند. واصبحت الجامعه جزء من الضغط على الحكومه لحتى يصير في تغيير على هذا الاطار. هون بيصير الاكاديمي موجود اكثر، الريسيرش موجود اكثر، وتفاعل بيصنع تفاعل، يعني بيتحرك، بيندمج او بيتورط بحاله من الدراسات التطبيقيه
أزعم أنه هذا واحد من الممارسات الجيدة، بدلاً من أنه كل شيء متعلق بأنه الدارس والباحث روح طور حالك، خد دورات، وأنا يعني بتفرج، أو يعني بالآخر بصير بركة يعني بهالفيلد. يعني الأكاديمي البركة اللي بناخد يعني ممكن يغير بالرانكينج تاع الجامعة، ممكن فقط لا غير. بظن أنه هاي الممارسة هي ممارسة جيدة في إطار تحسين ظروف التدريس الأكاديمي. ليس مدرساً. شكراً. Thank you so much for bringing that perspective from the UK. We're going to shift gears and come to Qatar الآن from an ننتقل American من accredited المملكة university, المتحدة Northwestern University. إلى قطر وإلى جامعة نورث ويسترن. دكتور لامي It should be. تفضل. There you go. Good afternoon, everyone. طاب مساءكم ومرحبا بكم. أنا في الحقيقة صحفي، أصبحت أكاديميا بمحض الصدفة، واليوم أنا سأتحدث عن خبرتي الأكاديمية ومع طلبتي في جامعة نورث ويسترن في قطر. طبعا أنا من جامعة أمريكية، والجامعات الأمريكية معروفة بهيكليتها التعليمية. أقدم جامعة تدرس الصحافة في كولومبيا، وبولتسر صاحب الفكرة ذهب إلى هارفارد أولا، وقد استبعدت مقترحه تماما، قالت إن الصحافة ليس لها مكان. هو أخذ المال لديه والفكرة إلى جامعة كولومبيا، فهم جامعة لديها تجربة في العالم وشهرة بأنها تنتج مهنيين. إذا من هذا المنطلق الصحفيين هم ربما على غرار الكليات الطبية والكليات القانون، تخرج خريجين من ذوي المهارات أيضا. وطبعا الصحفيين لا يحتاجون إلى ترخيص وإجازة في المهنة كما تحتاج مهن أخرى. وأنا أعرف بعض أعظم الصحفيين الذين لم يدرسوا في جامعة ودرسوا الصحافة. لهذا السبب المناهج قديمة بقدم الدراسات ودراسات الصحافة. ورغم الجدل المستمر حول أهمية المناهج المقررة والحاجة لتغييرها مع تغيرات الأوضاع، الولايات المتحدة جوزيف بولتسر بدأ هذا الجدل، وأيضا الكليات التي تدرس الصحافة وكل المراكز والمعاهد المعنية بمستقبل الصحافة. أنا كأستاذ صحافة طلب إلي المشاركة في تصميم مناهج مثالية، وأفضل المناهج يحتاج إلى 10 سنوات لتدريسه بشكل أفضل. وأنا أعلم من تجربتي في بلدان مع ماليزيا، بوتسوانا وغيرها. ومنذ تلك الأيام وبالنسبة لخبرتي في العالم العربي التي سأركز عليها في هذا الحديث الآن، طبعا طلبتي فيهم طلبة من قطر، ولكن من منطقة مينا شمال أفريقيا الشرق الأوسط، بل هم من 61 بلدا من الجزائر حتى زامبيا. وبسبب الخلفيات المتنوعة لهؤلاء الطلبة، فطبعا ليس واضحا ماذا يجب أن تكون مقررات تدريس الصحافة، لكنني أؤمن بأن فيما يتعلق لا أريد للطلبة أن ينتجوا مادة لن يراها ولن يقراها أي شخص خارج أسوار الجامعة. وقبل عدة سنوات أجريت بعض البحوث بأن في العالم العربي هناك 135 جامعة تدرس الصحافة، وكلها شهدت تطورا هائلا. لكن أقدم كلية هي في القاهرة التي تأسست في العام 1935. اليوم هناك
في مصر 19، الإمارات 19، السعودية 7، وقطر طبعا هناك معهد الدوحة وجامعة نورث ويسترن، لكن هناك أيضا برامج تدريب مهنية، الجزيرة وغيرها تقدم برامج تدريبية بالتعاون، بعضها يتم بالتعاون مع نورث ويسترن. بالنسبة للمنح الدراسية فطبعا التعليم يجب أن يكون تركيزه مهنيا أكثر. الآن بعض البرامج التدريسية تعتمد على تمويلها الجامعي، وطبعا الجامعات الأهلية تستخدم برامج دراسية تستند إلى الجامعات الغربية التي ليس لها قبول كبير، لأنها تستند إلى الجانب النظري أكثر من الجانب العملي. إذن ماذا يمكن أن نفعله في قطر بشكل مختلف؟ يجب أن نمكن للطلبة، ويجب أن نبدأ بجريدة أو للطلبة، وطبعا أن يكون مستقلة قدر الإمكان عن سياسة الجامعة، ولكي تدار من الطلبة. طبعا نحن في جريدتنا الجامعية الطلبة يؤدون أداء جيدا في تغطية الجوانب الثقافية. أيضا يجب أن تتضمن المواد التدريس العلاقة مع مؤسسات إعلامية محترفة، سواء كان الأمر، الجزيرة أو واشنطن بوست. على الطلبة أن ينتجوا مادة إخبارية حقيقية وليس تشبيهية هكذا. ثانيا، أنا لا أحب كلمة content أو محتوى، والتي أدخلها خريجو درجة MBA الماجستير في إدارة الأعمال قبل 30 عاما. الطلبة يحتاجون إلى معرفة المصادر وتقصيها، وأن يتحلوا بالمهارات التي يمكن هي أساسية ويجب أن تعزز بالذكاء الاصطناعي. اليوم الفكرة عالمية، وعلى الطلبة أن يكونوا متمرسين في هذا المجال. وأنا أقول عدا عن ذلك، أنا أؤمن بالتأكيد بأن بعض المعرفة بالجانب النظري وتاريخ الصحافة مهم، والمؤسسات الإعلامية التي ازدهرت في العقدين الماضيين احتاجت إلى ذلك، لكن بعض المحتوى الدراسي يجب أن ينصرف إلى تهيئة الخريجين لسوق العمل. وطبعا الصحفيون الأمريكيون معروفون في العالم بأنهم يذهبون إلى منطقة من دون أن يعرفوا أي شيء عنها، وهذا ضرب من الجهل يجب أن يعالج. وأيضا هناك محاولات لمعالجة ذلك في الدراسات الجامعية، بأنها هناك ربع أو مثلا من المواد يجب أن تدرس أيضا مادة الصحافة إلى جانب مواد أخرى أيضا في المقررات الأخرى. أيضا طبعا هارفارد كانت ترى أن دراسات الصحافة لا تليق بالدراسة الجامعية، بل هي ضمن الدراسات الثقافية. الصحافة كما هو الحال مع جامعتنا الآن نتحدث مع قيم عالمية، لكن أيضا الصحافة تقوم بهذا العمل بشكل علني، وهذا تميز يجب أن نحافظ عليه. Thank you, Dr. Lemay. شكرا جزيلا دكتور. أريد أن أقر وأثمن المداخلتين، سواء تلك من نورث ويسترن في دولة قطر أو من المملكة المتحدة. كلا الورقتين تتحدثان عن تحديات مهمة بإمكاننا أن نرى اختلافات حتى ما تحدثتم عنه بالنسبة لجامعة نورث ويسترن وتطابق المنهاج الدراسي مع الولايات المتحدة الأمريكية.
إذا بالنسبة لطلبة الصحافة يطلب منهم أن يغطوا فقط ثلث بالنسبة لعدد من الفنون، لكن عندما ننظر إلى التطبيق هناك نظرية وكذلك هناك جوانب بحثية. هذه الأبحاث التي تحاول أن تدفع بالممارسة من أجل التغيير الاجتماعي من خلال عمل النشط. لقد أطلقنا ذلك فقط مؤخرا، ولدينا بحث ماجستير الذي من خلاله تم القيام بأعمال تمخضت عن كل هذه الأبحاث التي تم تطويرها. إذا نحتاج أن نسلط الضوء على ما يحدث في المنطقة. إذا نريد أن نعطي الكلمة للسيدة ماكيب وكل الجهود المبذولة فيما يخص هذا الجانب. السيدة ماكيب نائب سكرتير البرنامج العالمي لتنمية التواصل. إذا أنا لست أكاديمية ولا صحفية، أنا استثناء في هذه الجلسة، وربما قد تتساءلون لماذا أنا موجودة في هذه الجلسة. هناك خبرات كثيرة، لكن سبب وجودي هنا هو أنني نائبة سكرتير البرنامج العالمي لتنمية التواصل باليونسكو، واليونسكو هي وكالة أممية تفويضها يرمي إلى تعزيز حرية التعبير والوصول إلى المعلومة. في هذا الإطار اليونسكو أكدت على تعزيز وترويج إلى تعليم لصحافة ذات جودة عالية، لأننا حتى نحقق صحافة ذات جودة نحتاج أن نبني مهارات جيل المستقبل. عندما نفعل ذلك فإننا نسعى إلى عمل على هذه الأبعاد التي تؤدي إلى تعزيز التنمية المستدامة والحوار، ونحن نقر بالدور المركزي الذي تلعبه وسائل الإعلام في تشكيل المفاهيم في استجابة إلى تحديات المعاصرة، تحديات مثل النزاعات المستمرة، تحديات ترتبط بالهجرة، تغير المناخ والإرهاب، والكثير من التحديات التي نواجهها اليوم. المقاربة التي تستخدمها اليونسكو وذلك من أجل تطوير مناهج نموذجية ترتبط بالصحافة تركز وبشكل أساسي على تعريف الطلبة بمبادئ الممارسات الأخلاقية في صناعة التقارير من خلال العمل من أجل المصلحة العامة، وربط هذه الممارسات ودور وسائل الإعلام في دعم التنمية المستدامة. هذا الأمر له أهمية خاصة في عالمنا اليوم، حيث إننا شهدنا انتشار لما يسمى بالتضليل والمعلومات الخاطئة. لا بد أن نعتمد على جودة ومصداقية الصحافة والعمل الصحفي، وذلك لتوفير سرديات مقابلة وعكسية لتلك التي تعتبر معلومات مضللة وخاطئة. نحن نشجع الجامعات لتدرس طلبة وصحفي المستقبل أن تعلمهم كيفية القيام بصناعة التقارير الإخبارية بطريقة غير متحيزة، وهذا الأمر يكون مهما في حالة النزاع وفي وقت الانتخابات كذلك. هذه فقط بعض الجوانب التي سأركز عليها في الجزء التالي من مداخلتي. وبطريقة ملموسة ما قمنا به حتى الآن هو أننا طورنا مجموعة من المناهج النموذجية، سواء كانت مناهج عامة أو تلك التي تعتبر متخصصة بالنسبة للتربويين، حتى يدرسوا الطلبة بطريقة الإبلاغ وصناعة التقارير بشأن التغير المناخي والإرهاب. ومؤخرا قمنا بتطوير كذلك كتيبين حول التقارير المرتبطة بالذكاء الاصطناعي، وتقرير آخر فيما يخص تدريس الصحافة عبر الإنترنت. الكتيب الثاني تم تطويره في سياق جائحة كوفيد-19، حيث إننا كنا نحتاج أن نصمم وبشكل سريع جدا طرقا وسبلا تساعد التربويين لينتقلوا وبشكل سريع جدا من التعليم الوجاهي وجها لوجه إلى التعليم الافتراضي. هذه المناهج الدراسية متاحة بلغات متعددة، وهي متاحة من خلال
الإنترنت وكذلك على موقع الإلكتروني لليونسكو. هناك عدد من المعلومات المتاحة بالخارج، ولديكم كذلك الQR كود الذي يقودكم مباشرة إلى الموقع الإلكتروني. هذه الموارد تستخدمها مؤسسات الإعلامية ومؤسسات الصحافة في مناطق مختلفة من العالم. لقد استمعنا اليوم إلى مهارات الرقمية وكيف أصبحت هذه المهارات مهمة لمساعدة العاملين في مجال الإعلام ليشاركوا في عالم المعلومات الحالي، وحاجة الصحفيين ليتكيفوا مع التوجهات والبيئة المتغيرة التي نعيشها. هذه تعتبر من الجوانب التي تأخذها مناهجنا بنظر الاعتبار. الكتيب الأخير والمرتبط بتدريس أو تقديم تقارير إخبارية مرتبطة بالذكاء الاصطناعي هو يقدم معلومات للطلبة بشأن التبعات واسعة النطاق المرتبطة بالذكاء الاصطناعي، ليس فقط على وسائل الإعلام وإنما على المجتمع ككل. الفرص المتاحة بالنسبة للصحفيين أو بالنسبة لعملهم حتى يكونوا واعين بمساوئ الذكاء الاصطناعي كذلك والمخاطر التي قد تؤدي على سبيل المثال إلى تحيز ضمني قد يكون موجودا في بعض العينات المرتبطة بالبيانات التي تستخدم من خلال الذكاء الاصطناعي، مما قد يؤدي إلى تحيز إقليمي أو على مستوى الجندر. فيما يتعلق بالكتاب الثاني الذي تم نشره ألا وهو تدريس الصحافة عبر الإنترنت، هو من الموارد التي بإمكان أن تساعدنا وتساعد التربويين في تقديم دوراتهم عبر الإنترنت ولإيجاد إمكانية لجعل الطلبة يتفاعلون من خلال التعليم الافتراضي. هناك كتب أخرى متاحة، واحد من هذه الكتب له صلة هذا العصر، عصر التغير أو التحول بالأحرى الرقمي في ظل انتشار المعلومات المضللة التي نشهدها عبر الإنترنت. هذا الكتاب Journalism الصحافة فيك نيوز المعلومات المفبركة وكذلك المعلومات المضللة أو التضليل. إذن هذا الكتاب يركز على التحقق من الحقائق وتقديم سرديات مضادة، وذلك لمواجهة المعلومات المضللة من خلال التركيز وبشكل أساسي على وسائل الإعلام ورفع الأمية الإعلامية. لست أدري إذا كان لدي مزيد من الوقت. نعم، بقي معك بضع دقائق. شكرا. هناك مبادرة كنت أتوق للحديث بشأنها، وهي تتعلق بمبادرة قمت بها في إفريقيا، وذلك من أجل تطوير وذلك بالتشاور مع جامعات في قارة الإفريقية حتى يكون هناك تركيز على عدد من المعايير بالنسبة للتميز في مجال الإعلام، ومن خلال جلب عدد من التربويين والأساتذة من المناطق الخمس من القارة الإفريقية. كلهم التقوا واجتمعوا من أجل تأمل ومناقشة ما الذي نحتاج إليه من أجل جودة في الصحافة بإفريقيا، أخذا من الاعتبار خصوصية القارة وكذلك أن تكون الصحافة مترسخة في جذور القارة ومبادئها واحتياجاتها. هذا المشروع تموله جوجل نيوز إنيشيتيف، مبادرة جوجل، والتي أدت إلى عدد من المعايير. أحدى هذه المعايير كانت تقتضي أن تتم دعوة الجامعات لتقوم بتقييم ذاتي ليس فقط لبرامجها وإنما كذلك للاتصالات التي تقوم بها والتواصل مع جهات أخرى من خلال توفير بناء القدرات بالنسبة للموظفين لديها. وبناء على هذا التقييم الذاتي هذه الجامعات تمكنت من تحديد المجالات التي تبلي بلاء حسنا فيها وأين تكمن الفجوات التي تحتاج إلى العمل عليها. هذا أعطاهم فرصة ليقدموا لليونسكو عددا من المقترحات بشأن كيفية العمل على الفجوات التي تم تحديدها. وصلنا 55 مقترحا من القارة ككل، وتم اختيار 10 من هذه المقترحات، وهذه المقترحات هي قيد التطبيق حاليا. أملنا
هو أن هذه المبادرة ربما سيكون بإمكاننا أن نقوم بمبادرة مماثلة لها، أن نحاكيها في مناطق أخرى حتى يتم تطوير معايير خاصة للتميز في مجال الصحافة من أجل تعزيز هذه الشبكة الموجودة. أنتم تعرفون بعضكم البعض كصحفيين، لكن يكون من الرائع أن تكون هناك مبادرة تعزز الروابط فيما بين الجامعات في منطقة الدول العربية، وكذلك تعزيز الروابط مع مناطق مختلفة من العالم بناء على رؤية مشتركة بشأن ما يعنيه التميز في مجال الصحافة. شكرا لكم. I think that's an invitation from Ms. McCabe for you to come and talk to دعوة her. من السيدة ميكي لتأتوا إليها وتتحدثوا بشأن هذه المبادرة. لدي بضع أسئلة وبعد ذلك سأفسح المجال للسادة والسيدات الحضور. الدكتور شامي، بالعودة إلى المداخلة المرتبطة بالممارسات البحثية، هل تعتقد أن المنطقة التي تعمل بها سواء كانت المنطقة العربية أو المملكة المتحدة، هل تعتقد بأن الجامعات جاهزة لقبول الأبحاث كممارسة؟ أعلم أن الطالبة التي قدمت ورقتها فإن اللجنة قالت كيف بإمكان هذا الأمر أن يكون بحثا لأنه يركز على الممارسة. هل الجامعات جاهزة لهذا الأمر والمؤسسات الإعلامية؟ هل كذلك غرف الأخبار هي جاهزة لذلك؟ لأن دائما يقال إن الصحفي لابد أن لا يكون ناشطا في الوقت الذي يحمل فيه قلمه أو ميكروفونه. هل الجامعات جاهزة لذلك؟ هذا هو سؤالي لك السيد خلدون الشامي. هل نتحدث عن منطقة الشرق الأوسط؟ نعم. أنا بظن أن الموضوع بيتعلق بالأكاديمي. الأكاديمي هذا الباحث يلي بيشتغل على بحث 10 و12 و15 سنة قادر في مكانه ومؤهل جدا في مكانه انه يعمل تغيير، يعني انه ياخذ قرار انه يروح للريسيرش اكتيفيزم ان اكاديميا، انه يروح ريسيرش باي براكتس. ومن تجربه بالميدل ايست نحن في عنا نوعيات جدا متقدمه وظريفه من الاكاديميين في إدارة الأكاديمية اللي أنا تعاطيت معها بالميدل إيست. كانوا دعم واسع جدا لأي شيء له علاقة بوجهة نظرك الأكاديمية التفكيكية. بدك تشتغل شيء له علاقة بالبراكتس ما في إشكال، حتى لو كان في يعني نحن جايين من وجهات نظر أو يعني باك جراوند مختلف، عنا وجهات نظر مختلفة تجاه بعض القضايا. ايه الاكاديمي فيه يعمل شيء اذا بده حتى بالميدل ايست. في نماذج واسعه من زملائنا الاكاديميين بيشتغلوا بشكل تطبيقي، بيحولوا الموديول لنيوز روم، بيحولوا الموديول لمكان واسع التطبيق، نصه براكتس مع صحفيين مستضيفهم داخل الجامعة، والنص الثاني له علاقة بالنظرية الوازنة وبالتفكيك وبقضايا عم نحكي فيها تبعدنا عن في حالة مع الأسف في حالة غسيل دماغ فيما يتعلق بالتقنيات. يعني في ضغط على الدارسين والباحثين بالميدل ايست. بظن انه لازم تاخذ الدوره الفلانيه والدوره كذا، وبصير يعني هو يعني مشحر بيلف قاعد بينبش على دورات ياخذها، ولاحقا راح يكتشف انه مش بحاجه الى هذا الكم الهائل، وانه ضل في مساحه ما عليه اسميها تسطيح. يعني بصير في عنا نموذج قديم وفي نموذج بعزز تسطيح معين بنواجهه احيانا جزئيا في قطاع واسع من ممارسه الصحافه، تحديدا الصحافه الاخباريه يلي هي تحت ضغط واسع من قطاعات
مختلفة، في جمهور، في ثقافة واحدة، في إسلام سياسي، في كنيسة، في عسكريتاريا. كل هاي الأشياء الصحفي بده يروح يعني ينتبه لها، بينما الأكاديمي عنده حرية أوسع. هاي الحرية اللي بيحكي عنها الأكاديمي هي حرية بحث، حرية المصدر الأكاديمي، حرية الكيس ستدي، حرية المرجع الأكاديمي، حرية إني أفكك الثابت المقدس اللي أصبح واسع جدا في المنطقة، واللي بظن إنه في مساحة جيدة قبل ما يروح على مكان في كل هذا الضغط. بإمكانه الدارس والباحث إنه يمارس هذه الحرية بالأكاديميا. لهيك البوردر الفاصل اللي في إجماع يبدو إنه اسمه جاب وإنه حالة سلبية، أنا بظن إنه في فاصل لازم يضل موجود إيجابي لحتى يضل في هويتين بدون الضغط باتجاه حالة سيولة راح تفقدنا كل الهويات. So we can turn to Dr. Lemay and flip the question around. You seem to say less research, more practice. So what are some of the challenges and opportunities with that? You pointed us to student media, but how can we as professors, as people who are designing curriculum in the region, يصممون هذه المناهج في المنطقة، كيف بإمكاننا أن ندعم الطلبة؟ ما هي التحديات التي يواجهها الطلبة؟ كيف يكون هذا الجزء من البعد الاحترافي؟ إذن هذه تعتبر من الأمور الأساسية، لأنك عندما تكون أكاديمي بإمكانك أن تجازف وتخاطر لأنك تحظى بدعم الأبعاد الأكاديمية، وبالتالي هنا بإمكانك أن تركز على الجانب العملي وما عسانا نقوم به بالنسبة للمناهج الدراسية. إذن معرفة الأبعاد الأساسية، لأن الصحافة هي بمثابة عدد من التقارير التي تأتي من هنا وهناك، وبالتالي نقوم بأبحاث. إذن لذلك لابد أن نتعلم أساسيات وأبجديات أساليب ومنهجية البحث، هو أمر أساسي. إذن الصعوبة تكمن في استقلالية وسائل الإعلام. هناك استقلالية قانونية وهناك كذلك الاستقلالية المالية. عندما يتعلق الأمر بالاستقلالية المالية، كلنا نعتمد على مصادر العائدات، وهناك ثلاثة من هذه العائدات: إما أنك تبيع اشتراكات أو إعلانات، أو تحصل على تبرعات من أشخاص مثل جيف بيسوس، أو أنك تحصل على دعم حكومي أو ضريبي أو ما شابه. أيا كانت المصادر، هذا يؤثر على رسالتك وخطك التحريري. الطلبة إذا كانت عائداتهم تأتي من الجامعة، فإن هذا يكون بيد الجامعة لتحدد ما ستقوم به. عندما يكون هناك استشاري مثلا داخل الجامعة، ربما قد يتم إنهاء خدماته لأنه كان لديه ربما ميل لأن يكون طواقا أكثر من اللازم في عمله الصحفي، وبالتالي عندما تكون مستقلا عن الجامعة، وبالتالي نجد أن هناك عدد من هذه التدابير التي يتم اتخاذها. إذن الورقة عندما تكون مستقلة، وبالتالي فإن الرئيس ليس بإمكانه وقف الصحيفة أو ما شابه، وكذلك عميد الجامعة لأنه لا يمول ليس بإمكانه أن يوقف ويغلق هذه الصحيفة. لكن هذا يعني عندما تكون الجامعة هي الجهة الممولة، يكون العميد هو الممول، وبالتالي يكون كذلك هو الناشر، وبالتالي من صعوبة مكان أن يكون الوضع بهذه الطريقة. إذن عندما ننظر إلى من يدفع وما يجدر بنا أن نقوم به نتيجة لذلك، هذه تعتبر دائما تحديات نواجهها وتكون كبيرة جدا. شكرا لهذه المشورة. لقد قمنا بإطلاق ناد بتمويل صفر لأننا نعلم الطلبة كيفية اعتماد على هذه الجوانب لتغطية الفعاليات داخل الحرم الجامعي. هذا يقودنا إلى المنهاج الدراسي. ربما قد نحتاج إلى دورات تدريبية فيما يخص إدارة وسائل الإعلام. كيف بإمكاننا أن ندير اقتصادات المؤسسات الإعلامية لتصبح مستدامة وبطريقة بديلة، طرق تتخطى أن يكون هناك جهة مستفيدة أو جهة مالكة. ما هي الاقتصادات البديلة والسبل لإدارة واستدامة المؤسسات الإعلامية؟ هذه من الأمور التي بإمكاننا أن نفكر بها عندما نفكر بالمنهاج
المنهاج الدراسي. نعطي الكلمة للسيدة مكيبي. لقد أشرت وتحدثت عن كتيب يتعلق بالسلامة الصحفية، ولقد تحدثت كذلك عن ما يحدث ما بعد الصدمة، الضغط النفسي الذي قد يشهده الصحفي والعامل في الميدان. وكذلك إسرائيل تم اتهامها على أنها تنتهج سياسة إطلاق النار من أجل القتل. إذن الصحافة هي واحدة من أخطر المهن في العالم، وإذا لم يكن هناك دورات تدريبية تركز على السلامة في مجال الصحافة. نحن نعلم أن اليونسكو قامت بتطوير بعض الموارد من خلال مؤسسة موجودة في لبنان، كذلك قامت بتطوير موارد بالنسبة لهذه المنطقة، ولقد تم إطلاق أول دورة تدريبية في لبنان. وبالتالي الذين يدرسون بالجامعة هذه المسألة هي تعتبر إلزامية كذلك في فلسطين. هل بإمكانك أن تتحدثي عن سلامة الصحفي وكذلك الضغط النفسي الذي يتمخض عن الصدمة؟ لدينا دورة تدريبية تركز على سلامة الصحفيين، وهذا تم تطويره بالنسبة للمنطقة العربية، وذلك بالتعاون مع الاتحاد العربي للصحفيين، وهذا تم تطويره قبل سنوات، ربما قد يحتاج إلى تحديث. لكن المزايا هي أن هذا الموضوع نأخذه بجدية بالغة عندما نقوم بتطوير موادنا الأدبية. نأخذ دراسات حالة ونأخذ أمثلة ذات صلة بالسياق العربي، ونحاول كذلك ندمج هذه الدورة التدريبية بجامعات مختلفة في المنطقة العربية من خلال جامعاتها. قمنا بمبادرة في فلسطين بدأت في 2016، والآن أعلم أن زملائي من الدوحة يعملون مع الجامعات في اليمن، وذلك من أجل دمج هذه الدورة في المنهاج الدراسي. ولقد تفاجأت في 2016 أنه في الجامعات الفلسطينية سلامة الصحفيين لم تكن موجودة في المنهاج الدراسي، كانت من الدورات التي تعتبر خارج المنهاج أو إضافية، أو من خلال النشاطات اللاصفية. هذه تعتبر أساسية خصوصا في مناطق النزاع، خصوصا في الدول التي تعيش نزاعات كبيرة. لابد أن تكون هذه الدورات التدريبية، هذه المواضيع مترسخة في المنهاج الدراسي. اليونسكو كذلك هو رائد في مجال التنسيق عندما يتعلق الأمر بخطة العمل المرتبطة بسلامة الصحفيين. خطة العمل التي تم تطويرها قبل عقد من الزمن لتنسيق الجهود من أجل تعزيز سلامة الصحفيين من قبل منظمات دولية وحكومات وما بين الحكومات ومنظمات غير حكومية واتحادات عمالية والجوانب الأكاديمية، وذلك لتنسيق الجهود فيما بينها للتصدي ومواجهة كل القضايا المختلفة من أجل الحماية، من أجل المتابعة القانونية والإبلاغ وما شابه. بالإضافة إلى ذلك فإنه هناك جهود نبذلها مع الجامعات المختلفة. نحن لدينا طيف واسع من البرامج التدريبية للصحفيين الذين يقومون بمهامهم، خصوصا الصحفيين الذين يعملون في مناطق النزاع، وهذا يغطي كل الجوانب التي تحتاج إلى تغطية، بما في ذلك الدعم النفسي والاجتماعي، وكذلك التصدي للسلامة، الضغط النفسي الذي يتمخض عن الصدمة، وغيرها من التدريبات الأخرى التي نقدمها وبشكل متكرر واعتيادي بالنسبة لهؤلاء الصحفيين. وللأسف نحن نواصل القيام بذلك بسبب وجود الحاجة إلى ذلك. نعم، الحاجة موجودة والسيدة مكي موجودة إذا كنتم طرح أسئلة بهذا الشأن. إذن سننطلق الآن إلى الأسئلة والأجوبة. إذا كان لديكم أي أسئلة تودون طرحها على أي من المتحدثين الموجودين معنا في هذه الجلسة، هل لديكم أي أسئلة؟ نعم. ميكروفون رجاءً. Who has a microphone? You have? So there's 2 hands up. Thank you. شكرا جزيلا. عبد الرحمن from قسم الإعلام جامعة قطر. هذه مناسبة ممتازة، نشكر معهد الجزيرة على تنظيمها، ونطرح فيها الهموم والتساؤلات وتبادل الخبرات. والجلسة الأخيرة اللي تقول best practices كنت أفضل أن تسمى
تجارب ناجحة it's a successful stories أكثر منها best practices. ما في حد يمتلك الوصفة ويمكن يقول إذا سرنا عليها فهذه أفضل الممارسات. هذه من ناحية. الناحية الثانية الواقع نحن في الجانب الأكاديمي لسنا بعيدين عن ما يحدث من تغيرات. نحن مثلا في قسم الإعلام بجامعة قطر ندرس الديجيتال ستوريز وندرس البودكاست وندرس الديتا جورناليزم وندرس مالتي ميديا جورناليزم وغيرها. لكن أجد هذه مناسبة مهمة. هذا العدد الكبير من الصعب جدا أن يجتمع هنا عمداء كليات تقريبا العالم العربي كله، ومقترحي هو وماذا بعد. أنا أقترح الآتي: أن هذا المنتدى أن يكون تقليد سنوي، ليس فقط معهد الجزيرة منوط بتنظيمه، يعني لا نحمل معهد الجزيرة أكثر من طاقته، يكفيه شرفاً أنه أخذ هذه زمام المبادرة وجمع هذا العدد الذي لا أظن أنه اجتمع قبل ذلك. ومن ثم أنا أقترح كل جامعة عربية بقيادة اليونسكو والمعهد نوجد آلية تنسيقية بحيث يكون هذا اللقاء لقاء سنوي يستضاف في رحاب كلية إعلام أو قسم إعلام تتولاه جامعة عربية. هذا رقم واحد. المقترح الأخير هو الآتي: الممارسين طبعا بمعنى المؤسسات المهنية دائما تركز أو الشركات أو غيرها تركز دائما حينما تنظم ورش أو برامج تدريبية على الصحفيين الممارسين، وهذا صحيح وهذا مهم. لكن في الجانب الآخر مثلا اليونسكو حينما تنظم أي برنامج تدريبي أو ورشة عمل أو غيرها من المنظمات الأخرى الداعمة للصحافة IMS أو غيرها، أنا أقترح الآتي: أن تخصص دائما لسد الفجوة ما بين النظري والتطبيقي، أن تخصص دائما ضمن ورش هذه العمل وضمن البرامج التدريبية أماكن لطلبة قسم الإعلام والصحافة أو كلية الإعلام في كل دولة عربية موجودة، وبالتالي نحن نستوعب هؤلاء الطلبة ونعدهم لسوق العمل ونساعد في ردم هذه الفجوة التي دائما نشكو منها ما بين النظري والتطبيقي، وهي بالمناسبة هي شكوى من زمان وستظل ولن تحل على الإطلاق. لا، لأنه في نهاية المطاف نحن جميعا سواء الأكاديميون أو الممارسون يجب أن نتشارك في هذه المهمة الجليلة النبيلة، وهي إعداد الطلبة وتهيئتهم لسوق العمل. ومن ثم أنا أثمن على الزملاء اللي طرحوا في الجلسات السابقة أنه هذا ليس تعارض وإنما أدوارنا أدوار تكاملية. ومن ثم كل ما من شأنه أن يسد في هذه الفجوة ما بين الممارسة وما بين التطبيق وما بين النظري أن نكون جميعا شركاء فيه، لأن الجامعات في نهاية المطاف ستظل لا غنى عنها على الإطلاق. نحن لمسنا هذا جليا حينما ذهبنا للتدريس أونلاين أثناء أزمة كورونا، حينما عدنا إلى القاعة التدريسية، وهذه almost to finish. حينما Okay. I'm so sorry. Tomorrow we have a session for recommendations. Okay. Now we have questions. So do you have a su'al for any of the panelists? If not, we can move on. There was another person just behind you who had a question. Shukran. But yes, tomorrow recommendations, bring these. These are great. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. My name is Gabriel Kir. I come from South Sudan. School of Journalism, Media and Communication Studies, University of Juba. I'm quite pleased for the invitation by the Al Jazeera to be here, and I'm also thankful to the panelists and moderator for moderating this important session. My question really was sparked by the part that states the protection of journalists, من especially in واجبات the الدولة front في line. حماية We الصحفيين have journalists who are خاصة covering العاملين في خطوط war, for example, in القتال والذين Palestine يغطون and in الحرب other في countries. فلسطين مثلا وفي So, in بلدان this case, أخرى. في I'd هذه like الحالة our أود panelists to expand من more المتحدثين on the أن idea of how to provide protection يتوسعوا for في journalists in the front مناقشة line. Does كيفية that mean توفير that journalists الحماية would like للصحفيين to be في enrolled خطوط in القتال؟ basic military هل training, هذا for يعني example? أن على الصحفي أن Because يتلقى they may be caught in تدريبات the middle of عسكرية fire, but they أولية wouldn't know how to مثلا move or how to لأنهم do قد this and that. يجدون So أنفسهم I'd وسط like you تبادل to shed إطلاق light النار ولا more on this. يعرفون Thank you. كيف
يتحركون. الرجاء إلقاء المزيد من Ms. McCabe, الضوء. are you familiar with the journalism training to the extent that you'd be able to speak about the protocols that are involved? Because it does involve first aid training, it does involve different kind of strategic safety training for when you're in the site and under such an attack. If you could give us maybe just a brief of what's involved, and when I say brief, like 1 minute overview, so that maybe even point people to the resources of where they're at. Yes, of course. So we have carried out, implemented a wide range أجرينا of, وطبقنا training, سلسلة من الجلسات التدريبية للصحفيين العاملين في مناطق النزاع، فهي مثلا حسب البلدان. في أوكرانيا مثلا دربنا الصحفيين حول كيفية حماية أنفسهم في حالة وجود هجوم نووي. وإضافة إلى الجزيرة قمنا بتدريبات مع الجزيرة، تدريبات عملية ولا تسمى بجلسات هيت التي لها علاقة بكيفية حماية النفس عندما يقع المرء تحت طائلة إطلاق نار. أيضا إسعافات أولية كما ذكرنا من قبل. والحصص التدريبية هذه موجودة ومنظمة بشكل دوري. ولدينا أيضا كتيبات للصحفيين العاملين في مناطق النزاع، وأيضا هذا طورناه مع منظمة الصحفيون بلا حدود ويتم تحديثها بشكل دوري. نظمنا أيضا دورات تدريبية عبر الإنترنت وهي موجودة ومتاحة. أحدها يركز بشكل دقيق على العلاقات الخاصة بالنساء، مثلا سياقات حماية النساء من بعض التهديدات الخاصة بالنساء. شكرا جزيلا. دكتور شامي، دكتور لمي، هل هناك ما يمكن إضافته فيما يتعلق بالتدريب عسكري أو شيء من هذا؟ أنا ذهبت إلى البوسنة قبل 30 عاما وتلقيت بعض الإرشادات، لا أدري إن كانت من الBBC أو غيرها. طبعا التدريب موجود بشكل، أنا خدمت في الخدمة العسكرية، لا أنصح بتلقي التدريب العسكري، لكن من شاء أن يفعل. نأخذ جولة أخرى من الأسئلة، الرجاء الاختصار وحتى ننهي في الوقت. نأخذ السؤال الأول أيضا من كلا جانبي القاعة. السلام عليكم. شكرا. السلام عليكم. كريم بابا من المغرب. في مرحلة كورونا ظهرت قضية جديدة في مجال الإعلام وفي المشتغلين في مجال الصحافة، وهي قدرة المؤسسات الإعلامية على الاستمرارية، بمعنى ضعف الموارد والمداخيل خلال فترة كورونا. طرحت سؤال حول الاستقلالية المالية للمؤسسات الإعلامية وكيف يمكن أن تستمر وتدخل مجال المنافسة وتطور مواردها البشرية إلى آخره في ظل عدم وجود قارئ بالمعنى التقليدي، صحف إلى آخره. فطرح السؤال حول النموذج الاقتصادي للمؤسسة الإعلامية. في هذا المستوى كيف يحضر هذا الجانب أو هذا الوعد على مستوى تحديد الوحدات، المواد، المناهج، التدريس في هذا الأمر. أمر آخر فيما يتعلق بدور الجامعة. الجامعة أعتقد جامعة واحدة، تقاليدها واحدة ومعروفة، ميكانيزمات العمل الجامعي كذلك أكاديميا ربما متعارف عليها عالميا، فبالتالي لا يجب أن نضع مجال الإعلام وكأنه استثناء من العمل داخل الجامعة أو فضاء التكوين. العمل الجامعة هو عمل بطيء، قال الأساتذة في الصباح كأنها جانب سلبي. لا، العمل الجامعي والأكاديمي يعتمد على التريث، على المنهجية، على التحكيم، على النظر إلى الأشياء من زوايا متعددة، بينما العمل الصحفي هو عمل آني، عمل يومي يسعى إلى الخبر، إلى النشر إلى آخره. فبالتالي أعتقد بأن الصحافة
إذا أردنا أن نربطها بمجال الأكاديمي فيجب أن نبقى في سياق ما يسمى بالبحث الإعلامي وليس صناعة الخبر، لأن دور الجامعة هي دور التقعيد، دور التفكير للمستقبل الصحافة، وليس الانخراط في هواجس الصحافة اليومية. وشكرا. So we'll come to the panel for a last round of answers on this question, and then we're going to wrap up the day. So in terms of including in the curriculum alternative management or economic practices, where should journalism schools get started in the region in terms of teaching about alternative political economies of newsrooms, how to sustain newsrooms for the next pandemic or for the next economic crisis? I'll come in first, maybe just to say that, well, the question of media viability وأن مسألة استمرارية وسائل الإعلام هي من الأمور التي بحثتها اليونسكو. نحن نعتقد أن هذا يجب أن يضمن ضمن المقررات التدريسية، لأن صحفيي المستقبل يجب أن يكونوا واعيين بالحاجة لتطوير نماذج جديدة لإدارة الأعمال وضمان الموارد المالية، وأيضا أي سياسات يجب أن يتبعوها بمعزل عن أو باستقلالية عن السلطات والمشرفين وما إلى ذلك. أيضا فيما يتعلق بكل هذه الجوانب نحن هيأنا إجازات نخاطب بها صناع السياسات التي تبحث في الخيارات المختلفة التي يمكن أن تتخذ على مستوى وطني داخل البلدان لمعالجة هذه الهواجس، وأيضا نعمل مع المؤسسات الإعلامية نفسها لنرى أي نوع من الممارسات الفضلى يمكن أن يستفاد منها ويمكن تطويرها على مستوى كل وسيلة إعلامية لمواجهة التحديات الاقتصادية التي يواجهونها ليس بسبب الجائحة لكن بسبب صعود المنصات الإعلامية الإلكترونية التي بدأت تستحوذ على حصة الأسد من الموارد المالية من الإعلانات إلى ذلك. نعم طبعا المؤسسات الشركات الاحتكارية المالكة لهذه المنصات. إذا فيني علق إجمالا الأزمة وكوفيد أيضا أصاب الجامعات والعمل البحثي والأكاديمي. في إنجلند بظن دكتورة زهرة يمكن تساعدني 3 أو 4 جامعات صار في عندها تسريح للأكاديميين تقريبا خلال بعد الكوفيد وخلاله. فالأزمة بتضرب كل أنحاء الصناعة. إذا فيني ضيف شيء، ففي إطار هاي الأزمة بظن إنه الأكاديمي والباحثين والدارسين بحاجة بالميدل إيست لتفعيل شيء اسمه الجاب يير. يعني بدل ما نضل نحكي عن جاب بين الأكاديمية والصحافة، بيكون كتير ظريف إنه يصير في جاب يير للأكاديمي عن طريق برامج زمالة. لا بدنا نضغط على الجزيرة ونضغط على مؤسسات وازنة أكاديمية، يعني عندكم هاي الرغبة والقدرات، وجامعة قطر واليونسكو كذلك برامج زمالة للأكاديميين لحتى ينخرطوا يشتغلوا. يعني بكون ممنون إذا رحت أنا اشتغلت حد شو اسمه المسيو عزت ما وجدي عزت ما جمانة دايما ساعفتني بعطنا لها. اوكي، فهذا النوع مش بالضروره تكون الجابير سنه، لكن الجابير لطلاب جامعات الشمال شيء مقدر جدا في حياتهم في ثقافتهم ومقدر في الجامعات. تخيل الطالب فيه يحجز مقعد بجامعه بانجلند ويقول له انا بدي اروح جابير، والجامعه بتقول له ظريف روح جابير ومقعدك موجود وارجع لي، لانه قد ايه بيرجع بفائده على نسبيا على ثقافته، على وعيه، على تجربته. وبدلا ما نحن عندنا بروجرام بيقعد 4 سنين فيه حشو هائل
على الطلاب، وفيه ضغط واسع اقتصاديا على ونفسيا وعائليا. نفكر ببديل للحشو هذا اسمه الجاب يير، وبلا منه التدريب. يعني التدريب هذا احيانا بيكون خارج سياق تماما. برامج التدريب تاعت الصحفيين او يعني سوري تاعت طلاب الصحافه والاعلام بلا طعمه سوري. اذا بيلتغى ومنحل مكانه جاب يير سنه، يعني بيدرس 3 سنين وفي سنه عنده سنه، بقول له والمفروض انه برضه هذا ينزل من قيمه ما يدفعه اللي بيساهم فيه، ونقول له روح خذ سنه بنص هالدراسه، سافر، تعلم تجديف، اعمل اللي بدك اياه. يعني ارجع خوض تجربه لمده سنه داخل هالدراسه، وارجع لي مره ثانيه للسنه الثالثه او الرابعه. الانعكاس تاعها واسع جدا وهائل جدا، افضل من الحشو في مواد ما بتعرف ليه موجوده عندنا بالمناهج. وبظن انه افضل من برنامج التدريب اللي بيقعد بالصيفيه، بيقعد له شهر مجبر الطالب انه ياخده ويرجع بتقرير تقريبا ليس وازنا في اطار ممارسته الصحفيه. شكرا. Thank you so much, Dr. Chamé. We'll turn to one quick final minute. شكرا. نعطي دقيقة الدكتور لمي. السؤال هو تدريس إدارة الإعلام. طبعا أيضا نحن عندنا ندرس إدارة الصحافة لطالب طبعا من هو في 19 من عمره لا يعرف كيف يدير شؤونه حقيقة باستقلالية. هناك منظمات غير حكومية تركز على الاستدامة والجانب الخاص بالاستدامة. ما أوصي به هو البحث عن صندوق مثل في التسعينيات، بدأ في التسعينيات لدعم الصحفيين وتعليمهم كيف يمكن إدارة العمل الصحفي من منظور اقتصادي جيد ومستدام. وأعتقد أن هذه شغلة ممكن أن تدرس لمن هم في منتصف الطريق في سيرتهم المهنية. أيضا إضافة إلى ما قال الدكتور لمي، هناك الكثير من الممارسات في المنطقة. لدينا مبادرات ومشروعات ومنظمات تحاول استدامة نفسها بمبادرات خاصة. على الأقل إن لم تكن قادرا على فعل ذلك بنفسك، ممكن أن تشرك طرفا استطاع أن يفعل ذلك وأن يتفاعل مع الموضوع خارج إطار المردود المالي من القراء، مثلا القيام بإنتاج إعلامي، تقديم خدمات من شأنها إدامة استقلاليتهم. وهناك الكثير من الممارسات بالإمكان أن ندعو متخصصين وممارسين. الآن أتشرف بشكر كل المتحدثين وإنهاء هذه الجلسة بتقديم الشكر لليونسكو وجامعة قطر ومعهد الجزيرة. وأذكركم سنبدأ في هذه القاعة في 9:00، وسمعت أن الأبواب ستغلق في 9:00. إن لم تصلوا لن يسمح لكم أن تدخلوا. لا كلا، أمزح طبعا. نراكم في 9:00. نتطلع لرؤيتكم غدا. شكرا جزيلا.